السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طريق السكيتيوي. أقسم بجلالة الرحمن، أقسم بغيت نجيب القرآن الفيديو ما كنديرش المونتاج لازم بلا ما نقطع. أقسم بجلالة الرحمن تعرفتكم غتخسروا اليوم، نكتو رابحين بواحد 0. غنعاودها 3 باش ما يقولش. أقسم بجلالة الرحمن تعرفتكم غتخسروا مني كنتو رابحين بواحد 0. دقيقة 58 61 الدري دويت معاه قلت لي أقسم بالله تا غيخسروا هادو. غتقول لي علاش وباش عرفتيها وكيفاش. أعصاب والله حتى الأعصاب. اش من أكاديمية واش من معهد قريتي فيه هاد التدريب؟ سؤال سؤال والله ما سخيت شي واحد صيفطو لي في commentaire ولا نخلي النمرة ديالي ديال الخاص يدوي معايا ولا المهم شي حاجة. اش من اكاديمية ولا معهد ولا مدرسه ولا ما عرفت ولا شي دريبه ولا ما عرفت قريتي فيها التدريب؟ شتي ملي دخلتي التشكيلة 100% هكا، اقسم بالله على النتيجة ديالها غتكون في الاخر هكا. غتقول لي كيفاش وشنو هو الدليل؟ ملي كتكون لاعب مع شي فرقه بحال الصبليون، فرقه واعرة ومجهزه وهذا، ولاحظوا هادشي اللي غنقولوا راه داروا المدرب الاخر مريقل كان خاسر وقلب النتيجة، المهم ما عليناش. دابا سكتيوي دخلتي بتشكيله 100%. شنو هي معنى ديال 100%؟ هذا ربما وقيلا ما قريتيها. شنو هي 100%؟ كتكون عندي واحد الفرقة كنديرها كنلقى 11 واحد top هما اللي عندي مزيانين، 11 هما ال top عندي، تسمى هي فرقه 100%، فرقه جاهزة واعرة، équipe هما احسن دراري عندي في الفرقة، هما باش دخلتي. impossible غيكملوا لك 90 دقيقة في هذاك الجو، ال rythme طالع، الدراري لعبوا اقصائيات ولعبوا الدور الاول والدور الثاني الربع وغيلعبوا كيس ال rythme، impossible. شي غالبية اللعابه كيبغيو يضربوا شي coup franc كيشدو كابيو. علاش كيشدو الكوبا ديالو كيركع؟ شنو هي على مشاكل العياء هذاك condition physique صافي، سي الطاقة الطراوه الجسمانية ديالو صافي، داكشي اللي عنده الريه باغا تخرج، كيشد الركابي هنا. اللاعب ملي كيبان في ال terrain شد ركابيه عرفوا مسكين راه batterie faible. دخلتي بالتشكيله 100%، ولا نقول الدري هذا اللي بغى يدير changement دابا بيني وبينك بغى يدير changement، اش من changement غيدير؟ الا كان من التعادل هادي باقا 0-0 بعدا، الا كان دابا دار خرج معاهم التعادل بالشوط الاول ودخل معاهم deuxième mi-temps الدقيقة 70 بغى يدير changement، اش غيخرج؟ غيخرج رحيمي، غيخرج زلزولي، غيخرج اخوماش، غيخرج بن صغير، هما خرج هادو باش غيهجم. غتقول لي الاخرين كنقصوا منهم، ما كنقصوا حتى شي واحد، حتى هما زوينين. mais كندوي على ال top، حيت كل واحد والقدرات ديالو، كل واحد وال niveau ديالو. الدراري باش دخل ال niveau ديالهم طالع كلهم، ولكن ما كانش يدخل بهم titulaire. عندك تضاعف ضد الصبليون، وعندك دير بحساب ان deuxième mi-temps والحرارة والطراوه الجسمانية والماتش الرابع الثالث هادو الماتش الخامس ثلاثة والرابع ديال ال demi ديال الربع وال demi يعني الماتش الخامس هذا، يعني الطاقة ديك الجهد الانسان كينقص، كتدخل ب équipe ديال 70%. المهم 70% équipe غناخذ قوة ديال 70% ديال l'équipe ديالي باش غندخل، وغنخلي ديك 30% باش نكمل 100%. الدقيقة 65 ندخل بها. كون درتي هاد الطريقة هادي شي كنت تكون خاسر بواحد غتجيب التعادل والرباح. هادشي اللي دار الصبليون، الصبليوني ولا يقول changement، دار changement في 61 changement 3. شي الناس اللي كتعرف التدريب اللي قارية التدريب ديال بصح، دقيقة 61 جاب 3، دخل 3. خص l'équipe حيوية في l'équipe، فرقه طاح ال niveau ديالها، condition العياء بدا عليهم، خصني ندخل واحد 3 باش يهز ليهم ال niveau شوية. ولاحظ شكون جاب بيت الرباح، الدري اللي دخل داك لوبيز شانسيز، واللي جاب الرباح اللي ماركا الهدف الثاني ديال الصبليون، راه من التغييرات اللي دار. شي قرايه الذكاء. انت وصلت لك الدقيقة 80 درتيها ما لقيتي ما تدخل، اشنو غندخل؟ غنخرج حكيمي، غنخرج بن صغير، بقيتي كدور شتي عييتي وخرجتي واحد في الدفاع. دخلتي واحد، طلعتي ما لقيتي ما دير، خرجتي واحد في l'axe central، بحال الخطا اللي درتي مع اوكرانيا. لا حول ولا قوه. الماتش يكون في يديا وكيمشي ليا، يعني انا ما مدرب ما والو، الصلاة عندي ما عندناش تفسير اخر. المهم ما غاديش نزيد نفصل بزاف، حيت نزيد نفصل بزاف غادي ندخل في شي حيثيات اخرى. المكان المناسب كيكون فيها رجل غير مناسب، هذا هو السبب اللي خلى ديال هاد البلد العظيم كتلقى شي واحد شاد شي منصب ما كيستاهلوش، داخله بشي تنطيحه. المهم ما نبقاوش الهضره، حنا ما كنسبوا ما والو، القناة ديالنا قناة هادفة فيها محتويات زوينين، كنناقشوا الناس، كنستافدوا بعضياتنا، كنناقشوا كندرسوا، ما باغي نديروا لا سب لا قذف لا والو اخويا. حنا كنناقشوا، انتقدنا مدرب ديالي، يعني انت مدرب ديالنا تمثلنا في الاولمبيك، من حقي نقول لك اخويا شد الاداء، ما سبيتك ما عياتك ما والو، المستوى ديالك هزيل في التدريب، ما قريتيش الماتش، ما عندكش الرؤية الثاقبه في الماتش. ندخل ب 75 ولا 70% ديال الطاقة ديالي في اللعابه، الطاقة تفهم شنو هي المعنى ديال الطاقه، اللعابه équipe عندي top، هما هادو غنحيد واحد 30%، غندخل واحد 30% غندخل بهم، غنخلي 70% باش داخل، باش منين ندخل في ال deuxième mi-temps كنكمل 30% باش ندخل 100% في ال deuxième mi-temps. عرفتي كون رحيمي وبن صغير والزلزول واخو ماشي هادوك بقاو حتى ال deuxième mi-temps مثلا، ولا جوج فيهم بقاو حتى ال deuxième، بن صغير ورحيمي كون بقاو حتى ال deuxième mi-temps، اي بالك منتخب اخر يقدر يخرج بربعه. المهم صافي، السلام عليكم، سمحوا لي الخوت لا قلت شي صوت مرتفع ولا شي حاجة، باش عادي كان الغيرة كتشوف الماتش في يدك 1-0 وشادينهم، possession la balle كانت عندنا في première mi-temps وال deuxième mi-temps البدي ديالها، وكيمشي لك الماتش في 15 دقيقة يمشي لك الماتش. انا تسطى صاحبي، انا تفقس. كنتمنى ال message ودي مع ما غتهضر. السلام عليكم.